السلام عليكم اخوان. الاعلام الفرنسي يشيد بالمغرب ومعجب بالتنظيم ديال كاس افريقيا اللي كاين في البلاد حاليا، وغيركزوا على الجمهور الجزائري بحكم ان الجالية الجزائرية اللي كاينه في فرنسا من بعد فوز المنتخب الجزائري على المنتخب الكونغو خرجوا احتفلوا بواحد الطريقة اللي فيها اعمال شغب وبلوكاو الطريق عكس المغرب. اجوا تسمعوا شنو غير. Il n'y a pas un souci au Maroc, hein. Vous savez que les supporters algériens et marocains nettoient eux-mêmes le stade après les matchs, qu'ils fraternisent entre eux, que les fan zones, il n'y a aucun souci là-bas. Pourquoi? Parce que dès qu'il y a un souci, je peux vous dire que ça rigole pas, en fait, au Maroc. Il y a un journaliste au Maroc qui a fait, un journaliste هاد ال journaliste عفوا اللي غيهضر عليه جزائري، هو اللي كان مشى صور اعزكم الله حتى الزبل ومشى صور في الظلام وبغى يبين ان راه المغرب في احياء فقيره، وهذا الشيء كاين في العالم كامل. Qui a fait une petite vidéo pour expliquer que le Maroc, il y avait des bidonvilles, que ça se passait mal, etc. Il est reparti directement. Il a quitté le pays 24 heures après. On lui a enlevé son ورانا شفناه، راه ما كاينش غير جزائري، بل كاين حتى صحفي تونسي اللي مشى صور في الظلام وقال لك ان راه انقطاع زعما الكهرباء وانه ما كاينش الضوء. فهاد جوج صحفيين مني داروا هاد الفعل المغرب ما ضحكش معاهم، حيد لهم الاعتماد ديالهم ومشاو للبلدان ديالهم. Accréditation, il est chez lui. Donc ça, c'est au Maroc. Donc les jeunes gens qui foutent le bordel la nuit en France, qu'ils aillent au Maroc ou en Algérie, ils feront pas exactement ce qu'ils font ici, hein. Croyez-moi. Et ils le savent. C'est l'image. وقال لك هنا هاد الشباب اللي داروا اعمال تخريب او هاد الجزائريين اللي داروا اعمال تخريب في فرنسا، قال لك انا متاكد انهم الا مشاو للمغرب ما غاديش يديروا نفس الطريقه. وفعلا هادشي اللي شفناه، وخير دليل هذاك اللي دار السيناريو، او لا حنا ما عرفناش واش بال ولا ما بالش اعزكم الله، ولكن انت درتي واحد السيناريو راه واخا تكون انت غير ضحكتي به فراه غادي تعاقب عليه. باش نكونوا مفاهمين، راه انت خلقتي واحد السيناريو ديال انك بلتي، فالا كنتي ضاحك ولا ما كنتيش ضاحك غادي تعاقب، غادي تعاقب في كلتا الحالتين. فما فهمتش انا داك الاخ الجزائري واش مكلخ، واش اشنو كيحسب ليه راسو، زعما الا دارها بالضحك وقال لهم حق راه غير كنضحك، او لا شافوك في الكاميرات انك ما درتيهاش، لا راك خرجتي ودرتي واحد السيناريو راه واخا تكون ضاحك كيف ما قلت لكم غادي زعما تعاقب عليه. فانا كنظن ان داك الدري اللي بال اعزكم الله كنظن غيعطيوه غير خطيه وغيرجعوه لبلادو، وهذا ما كان. فكيف ما شفتوا الصحافة الجزائرية، الصحافة الفرنسية عفوا، راه معجبين بالتنظيم ديال كاس افريقيا بواحد الشكل كبير، وماشي غير الصحافة الفرنسية، راه الصحافة ديال العالم كامل معجبين بالتنظيم اللي كاين في المغرب. وفعلا هادشي شفناه، ونعطيكم انا خير دليل انه حتى شي جمهور او حتى شي واحد من الجماهير ما هبط لل terrain، ما شفناش شي اعمال ديال الشغب. فتبارك الله خمسة وخميس، نتمناو ان شاء الله هاد البطولة تكمل كيف ما.